مشاهدي قناة باستارز، أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم. شاركت المؤثرة مايا راجيل احتفالاتها بالمولد النبوي الشريف. مايا اختارت أن تبرز الأكلات التقليدية والإطلالات في هذه المقاطع. أيا راح اصبروا دوك يلبس الولد. راحي مايا راحي غني. أيا راحوا نعاودو نريبيتيو شوية. هذا مولودنا يفرح بينا بالبركة والمدينة صلوا عليه. صحيح حندير هاد الأغنية ماما. هادي حندير هاد الأغنية. تجي هايلة تجي هايلة. شدي تشوفي هكا. بالمكة والمدينة صلوا عليه صلوا عليه يا طيور اللي طاروا بين هنا هنا لداخل هنا باش يصوتوك. هيا روح. ومني لكم أحلى سلام لأحلى متابعين في العالم. اشتركوا في القناة، فعلوا الجرس، وانتظروا كل جديد على قناتكم باستارز.